أمطار غزيرة. شرق الريف منطقة جازان، رابع أيام عيد الأضحى المبارك للعام 1441. سيد اللهم لك الحمد. شلالات تبرد ما شاء الله تبارك الله، اللهم لك الحمد. مطرنا بفضل الله ورحمته عز وجل. تصوير أخوكم فوز شيبان. ما شاء الله تبارك الله، اللهم لك الحمد. أمطار غزيرة على الريف وادي لج. رابع أيام عيد الأضحى المبارك للعام 1441. الساعة 5 العصر إلا 10 دقائق عصر. ما شاء الله تبارك الله. أمطار غزيرة وشلالات تبرد. الشعطاء بدأت تمشي ما شاء الله تبارك الله. تصوير أخوكم فوز شيبان. الله يعوضهم. لما انت تروح الحين بعد معك خلاص تروح. ايوه ان شاء الله ما ينزل. روح الله روح. يلا